ليش رحت؟ أنا هاي أسامحك يبا، ليش رحت؟ سبقني الموت يبا، سبقني الموت. سامحك يبا، والله سامحك، سامحك ندى. الله يرضى عليك يبا، الله يرضى عليك. أنا أبي أعرف شو اللي كان شاغل بال بنيتي وخلاها تقط روحها في النار من غير ما تحس، ها؟ شنو اسمه ناصر؟ هو الوحيد اللي جا وطفى النار. ناصر، أنت تعرفين أنا أبوك ما أبي غير مصلحتك وبس.